احنا لا نقولوا نهتم بالشباب، نقول ونفعل ونهتم بشبابنا. هذا هو الشباب اللي باش يكون إطار الغد. احنا نرافقوا الشعب الجزائري، ضمنا له كل شيء. وانا حلفت وقسمت مع قادة النواحي وقادة القوات ما كاينش ياخذ الدماء. هي الجزائر قايمة برجالها، والجزائر أنجبت رجال اللي سهروا عليها ويضحيوا عليها مهما كانت الظروف ومهما كانت الصعب. وكان الهدف نتاعنا الوحيد هو مصلحة الوطن وتفادي دمار هذا الشعب هذا وهالبلاد هذه. احنا وقفنا عليها وخذينا مسؤوليتنا، والجزائر اليوم راه في امان، في بين يد امنه. هالازمه هذه اكتشفنا ناس كانوا يحبوا يدفنوا الجزائر، والجزائر عمرها ما تدفن، والجزائر عمرها ما تدفن.